السي السلام عليكم، بخير؟ والسي الفقيه الزين وراك. الله يحفظك، بخير. بوك. الله يحفظك، هاني. وشوف انت، شوف، وكنت كندير قيام الليل صاحبي وتطلع عليا وبديت كنتفرج وكنكبس، كنقول يا ربي طلع، يا ربي طلع. لا اله الا الله. محمد رسول الله. كي داير؟ بخير؟ الله يستر عليك، وصلوا على النبي، الناس صلوا على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. يا رسول الله، والله نصليو عليك يا رسول الله. جاي على النبي. سي الفقيه، تحياتي لك، والله الا كانت قول لي، باغا تزوج؟ الا جاب ربي علاش لا، ولكن غير هي عندي واحد اللعيبه، هي جالسة وانا ما عنديش في داكشي اللي جالس فيه. اشنا هي؟ هي طالبه من 30 عام، ياك؟ انا في 28 سنه. 28 كتجي بحال ولكن شوف، لا ولكن شوف اختي، ما تنسيش ماشي شي واحد زعما les branches اللي غيتعدى عليك ولا، راه متر و92 اختي، ودري درويش وولد فهمتي، ولد الوقت، وكنتقاتلوا الحمد لله. متر 92، انا متر 60، غنشوف بحال une majuscule minuscule، pardon. المهم لا ال connexion، ال wifi، connexion. قول connexion. لي. سي فقيه، connexion ياك؟ اه ماشي قول مشكل. لي. مزيان مزيان، قول لي واش بغيتيها؟ والله حتى كنحبك انا صاحبي، راه كنموت عليك السي الفقيه، انا راك عزيز. شوف، واش نعاود لك واحد القضية قبل ما نقول لك واش بغيتها؟ وراه الوالد والوالدة كيتفرجوا فيك في التلفازه، و une fois كتطلع شي وحده كيدور با عند امي ويقول لها وزوينه هذيك اللي طلعت، وكتقول لي حتى هي وياه. شوف، الا طلقوا راه ما نعقلش عليك السي الفقيه. والله ربي يخليهم يطول لك. لكم عمركم يا سيدي ربي. واش بغيتي هاد اللهم السيده؟ امين يا سيدي ربي، الله على راسي وعيني الا كتب سيدي ربي، علاش لا؟ تبارك الله، اي من الجمال، الله يكسر واش خدام؟ اش كدير؟ انا شوف، انا تاجر. شنو قال الرسول؟ علموا اولادكم التجارة ولا تعلموهم الاجاره. انا تجارة. أيام، مزيان، مزيان. العيالات، الله يجزاك الله يكرمك. الله يبارك، الله يستر. هضر مع السيد، هضر معاه. اختي ايمان. لبس عليك. ربي يطول لي عمرك، الله يجازيك. الله يخليك. يا ça va مزيان؟ الحمد لله سيدي. الله بخير. يكبر. الدار لاباس عليهم؟ بنتي بخير. اختي، والله الا الحمد لله، والله الا بخير. دابا غادي يفيقوا ان شاء الله، فاش بديت كنغوت غادي يجي الوالد يشوف الفقيه غادي يبان. الله يخلي عليك. اللهم امين يا سيدي يا ربي، ربي يطول لي عمرك. قول لي يا اختي ايمان. سبحان الله العظيم، انت باين غتدخل الجنه. هذا غنبقى نبكي لك الفقيه يا صاحبي، لا صاحبي، الله يهديك. والله العظيم بالله، كاين اللي كتشوفه من وجهه كيبان لك بشعور داخل الجنه، وكاين اللي يا ربي السلامه، كاين شي وجه الصنادل ما يضحك. ربي يطول لي عمرك. معبس. انا شوف، قلبي بيض الحمد لله. سير فقيه، ربي يطول لي عمرك، الله يسلم، الله يخليك لوليداتك ودو لوالديك. امين امين يا ربي، ولك الله بالمثل. يجازيك، اللهم هضر مع امين يا سيدي. السيدة. ربي الله يجازيك. اختي ايمان. اييه. قلتي لي انت من اكادير، ياك؟ لا، انا غير ساكنة في اكادير. ساكنة في اكادير، على راسي وعينيا. المهم اختي، انا بلال سميتني، ماشي سلطان للعلم، سميتني بلال، انا ولد بني ملال. حنا عندنا شي ديال البوتيكات ديال الحوايج كذا وكنبيعوا في السواق، والحمد لله. شوف، ما عندناش وما خصناش، كما كنقولوا ما كنرميو يدينا. المهم اللي معنا غادي ياكل ويشرب. انت يا بنت الناس، الا كتب سيدي ربي ولا شي حاجة راه غتاكلي وتشربي، غا هي حاجة وحده عاوتاني. شنو هي؟ داكشي اختي اللي دايرين لك صحاب ديك الطيارة اللي قلتي قبيله، انا نديرو لك اختي في الشرغه ما تخدميش، الا كتب سيدي ربي. الله يكبر. ما كاينش طير ولا شنو؟ ما خصكش طير. نكذب عليك السي الفقيه؟ انا تبقى يشوفها، يبدا يشوفها ليا بنادم، انا دميري فيه، يبدا يشوفها ليا بنادم السي الفقيه، راه غناكل يدي السي الفقيه. هذه هي الرجله بعدي ما نقول. واحد الحوته جاتك السي الفقيه عاوتاني، ها الله يسخر ليك. هضر مع السيدة نسع لك الحوت. واخا مالي، والله الا بالفرحه، شوف، والله الا بالفرحه السي الفقيه، حتى انت عزيز عليا وربي شاهد، اقسم لك يمينا. الله يحفظك، الله يحفظك. شوف، هاد السيده هادي، واش انت دابا حالي انت قاد بها؟ نقد بها، علاش لا؟ انت عندك الدار ديالك؟ الحمد لله، انا عندي troisième فوق ماني الدار، انا حاليا دابا عندي في الدار. عندي l'appartement ديالك؟ اه، انا باني فوق الدار، ماني الدار كاين في السفلي. مزيان، يعني انت مستقل ماشي مع مالي الدار؟ لا، انا الفوقهم كاع، انا الفوق ديالهم كاع، ولكن انا عندي الاثاث ديالي كلهم ديال الدار، الحمد لله. خدام على راسي، كنفيقوا الصباح نصلوا الفجر ديالنا، نمشيو نخدموا، الحمد لله الحمد لله سيدي ربي. مزيان. الله يجزيك رجال. الخير. رجال. الله رجال. يحفظك، وكان كنفهم مع الوقت. رجال رجال رجال. ربي يحفظك سي الفقيه. قول لي الله يحفظك. ووالديك راضين عليك؟ الحمد لله، ما كانوش راضيين عليا السي الفقيه، علاش انا اصلا عايش؟ ولا راضي عليك والديك، وهذاك هو الربح. صح. سير الله يخلي لك ما عز عليك اودي السي الفقيه. قول لي. حبيبي. هاد السيدة غتهلا فيها؟ علاش لا، تبارك الله، واش هذيك كاين شي واحد اللي ما يتهلاش فيها؟ تبارك الله. كديرهاش زيدي، انا قلت لها واش تهلا فيها، انت كدير ليا. وراه كاين خويا في كاين واش كاين انت في الطاليان؟ راه قال لي خويا غادي نجي شافك هو في الطاليان السي الفقيه. دابا شوف، خليني انا في الطاليان وانا ما كاين حتى شي جهه. صافي. هضر معاها هي السيده، واش غتهلا فيها؟ على راسي وعينيا، وياه دابا الضحك نحيدو بصح. يعني غتهلا فيها؟ السي الفقيه. نعم اسيدي. وجهي كيفاش كيبان لك؟ شي واحد كيضحك ولا بغى يلعب؟ والله خويا الا وجهك اللي ما مسلم يشوفك يسلم. اقسم لك يمينا، يلا دابا بغيت نسلم دابا سميتو هذا قيام الليل دابا، وبقيت نكبس صافي السونه نطلع معاك دابا السي الفقيه، والله شاهد عليا. انا هاد السيدة دخلت لي الخاطر وبغيت اللي غيتزوج بها يديرها في عيني. نحطها فوق راسي وفوق عيني، علاش لا؟ غنعيشها، شوف سي الفقيه، سي الفقيه، غادي نعيشها اميره في القصر اللي فيه امي مليكه. الله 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 الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربي يطول لي عمرك. نتايا أمر. كي داير نتايا عقليتك؟ ياك ما انت من داك الرجال المعصبين اللي كيقلبوا الطوابل واللي كيضربوا العيالات؟ انا اول حاجة بعدا، شوف، اول حاجة السي الفقيه، الرسول شنو قال بعدا على البنات؟ الله عليه بالضبط وسلم. على العيالات، قال لك شوف، مؤنسات غاليات. انا حرام عليا واش نقدر نحط يدي شوف، حاجة وحده، الا كنت انا مثلا جاي مستريسي من الخدمة ولا شي حاجه، راك عارف السواق، الناس العيالات اللي بيعوا معاهم وكذا، جاي مستريسي، ممكن تلقى شي مشكل، غير غادي زعما تناقش، ماشي غادي تضربها ولا غتقلب الطبله. كاع اللي كيقلب الطبلة راه كيبغي يكون صداع في الدار، ولكن برا راه بحالو بحال المش. ها برافو. ربي يطول لي عمرك سيدي. يا معلم معلم، وقول لي. امرني سيدي. بعدا ما مبليش؟ لا، الحمد لله، الحمد لله سيدي. وشنو هما الشروط اللي عندك ضروري خصهم يكونوا في المرأة، الا ما كانوش ما تقبلهاش؟ طيب، تبارك الله، دابا فهمتي، دابا راه اي راجل دابا هنا وتشوف دابا هاد العشرينات كلها اللي طالعه، راه دابا فهمتي، ودابا السي الفقيه اخويا، دابا هي تبارك الله. شوف دابا، انا حاجة وحده اللي قلت لها دابا قدامك السي الفقيه، قلت لها الطيران هذا ديال هذا اللي قال ديال داك ديال السماء. قلت لها زعما الا كانت باغا هي تجلس في الدار، داكشي ودي اللي غادي تجيب انا نعطيه ليها، فين هو فين كاين المشكل؟ داكشي اللي كتجيبيه في الشهر انا نقول لها هاكو، فهمتيني؟ اش بالك اختي، انت تقدري تسمحي في الطيران؟ انا الخدمة صراحة ما نكذبش عليك دايرها لا زعما غير ماشي دايرها، هو الخدمة فاش كتكون المراة مستقلة وكتخدم على راسها كتعطي راسها واحد القيمة شويه، à part ça كاين حتى الوالدين كنعاونوهم، كاين بزاف د الحوايج. انا السي الفقيه عاوتاني انا ما غاديش ندوي معاها في الخاص، غادي ندخل عندها نقول لها السلام، نقول لها تعطيني النمر تما الله. الوالد ديالها باش الله، ماشي شي واحد يا سلام، غادي يشري يا مع سلام. العربيه، لحقاش كل واحد دابا في هاد الوقيته عندنا السي الفقيه عنده passé ديالو، فهمتي؟ ما غاديش نبقى نقول لها شنو درتي كدا شحال ولا كتبك لي ربي غنكتب. شوف، اللي ما عندوش passé عنده passé composé. ديالها الطبوزي. هكا باش نتفاهموا عليها، غادي يقول لك يفهم عليك ولا هذا كل عنده الماضي ديالو. دابا عندك شوف السيدة السيدة انت راك شتيها، هي ما كديرش الزيت، انت ما عندكش مشكل؟ تولي ديرو ان شاء الله الا كتب سيدي ربي. ياك؟ انا ضروري. صراحة بقى ما مستعداش ليه. غادي تستعدي ليه معايا، لحقاش هي شفتيني تبارك الله، راه غادي تستعدي ليه بلا يكزيلك. انا ما كندير حتى حاجة خايبه، ما عندي بليه مع دابا لي هي الحوايج. وجهك باين، وجهك باين، لا وجهك باين تبارك الله، وجهك باين، وجهك باين تبارك الله. ربي وانت يخليك. يا سبحان الله، نقول لك واحد القضيه، سميتك؟ بلال، بلال. والله اخويا بلال كنت مرا كنت تزوجت. لا صراحه، علاش؟ انت معقول. انت السي الفقيه لا شوف وكتصلي. لا حسنات لا والو، لا حسنات لا والو. علاش؟ عرفتي علاش؟ اسمعني، انت راجل معقول مقبول، على قلبك على لسانك، وتشاب تبارك الله طموح، كيخدم، ضاحك، باشوش، في كل شيء زوين، ما مبليش، راه ماشي المراة. الله يحفظك. راه يكذب عليك بزاف. اسمع اسمع، نقول لك واحد القضيه، راه المراة انا ما انا المراة راه في هذا الوقت راه واخا تشوف شي واحد عنده الفلوس ابغات الراجل. كاع اللي كتمشي مع واحد عنده الفلوس راه عارف الداخل ديالها راه ما مرتاحاش، راه دائما كيبقى عنده واحد الطوع. خصها تمشي عند الانسان اللي خاصو غير يرتاحها نفسيا. هي كتنافق مع الفلوس، ولكن الاصل خصنا نشوفوا ولاد الناس. ان شاء الله بحول الله. شوف هذا الوقت اللي ولينا كنعيشوا فيه حنا، راه شوف تاع التنازلي كما كنقولوا السي فقيه، كنقولوا اللهم نقدروا داك الشيء تاع حنا اللي باقي كيتسنى سيدي ربي. هو الا قدينا ان شاء الله ولا كتب سيدي ربي نتزوجوا ونديروا ان شاء الله حتى حنا شي وليدات، راه ما هادشي ما بقى فيه ما يعجب السي فقيه، باش نكونوا واضحين. وما كرهناش، راه المغرب الحمد لله في هذا الشهر العظيم المبارك اللي هو شهر رمضان، راه بنادم ولا كيصلي من الشباب، كلشي بعد على البلية، كلشي ولا كيستغفر الله. ربي راه غاتنا بواحد الشتا تبارك الله ولا السي فقيه، والله من البداية ديال رمضان وهي كضرب، الحمد لله. بنادم يستغفر ويصلي على النبي. تا دابا اللهم صلوا عليك يا رسول. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك. الله عليك يا رسول. اللهم الله. صل عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل لي، انت حاليا يعني هذه المدة ديال التعارف واش غطوال؟ ما كرهتش. انا شوف، انا كنت ديك كيما قلت لك السي فقيه، انا نقول لها السلام وغادي نقول لها عطيني نمرة باك ولا امك، انا باش ندوي معاها هي، فهمتي؟ انا الهضرة بزاف ما كتعجبنيش. انا فيا الهضرة ولكن الهضرة بزاف ما تعرف كتعجبنيش. الشخصية ديالي، تعرفني كيفاش دايره. لا لا لا، سمحي لي، ماشي انت اللي غتقولي لي الشخصية ديالك، والديك هما اللي غادي يعرفوني. لا بالعكس. لا، انا ما معاكش في يعني القضية. كيمشي مع المعقول، لحقاش انت من معلم هذا الولد، هذا معلم. لا، انت قلتيها. لا، سمحي لي، راه عندي لا، والديه فعلا فعلا، حيت والديه هما اللي عازنينها، هما اللي عارفين. انا باغي نشوف، انا باغي نمشي على داكشي ديال شحال هادي، شي حاجة اللي غيرضي بها الله، ماشي غادي زعما نجي ندوي معاك نسيه باش كذا. خص الوالدين يكونوا داخلين في هذا الشيء. بطبيعة الحال. انا راه امي، شوف باش تعرفي، انا هو داك اللي من العالم كيقول ولد امو، راه انا هو ولد امو، باش تعرفي شنو كاين. انا راه امي، انا راه شي واحد قلت لك جيت امي، راه امي قلت لك كيطيح عند الرجال بقى شاد ليها في رجليه انايا. صح، بطبيعة الحال. انا السي الفقي راه كنت zéro، الوالدة راه هي كل شيء، والله العلي العظيم. السي الفقي شي الوالدة هي اللي هزاتني وهزات الدار وهزات كل شيء، هي والوالد ديالي، الله يطول لهم في العمر يا سيدي يا ربي. الله يخليها لك يا رب. والله يخليها لك والله يمتعك برضاها. ربي ربي يسهل عليكم يا ربي. كتسمعني؟ الو، يلا الو، نعم تبوكا، الو. الناس كلشي مشى. إيه، دبرنا على بنت الناس، كلشي مشى. امي تفو. انا هنا. طلع لي الدم. لا حول ولا قوة. استغفر الله العظيم. شد شد. والله يا ربي تسمح لي يا صاحبي، والله الا تا قلت صافي كلشي مشى. لا دابا خفت السي فقيه. لا شوف، انا واحد الراجل اللي معقول امازيغي، انا امازيغي، انا ولد علي بن المامون، ولد حناش. انت ريفي؟ ولد فاطمة. انا في الاصل ديال الوالدة ديالي، الاصل ديال الوالدة ديالي ريفي، وما الوالد ديالي مبني من اللال يغرم العلام تيشي تنبونو، الناس ديال الخير ديال الكرم. الله يبارك. انا خفت لي طرا شي مشكل وصدقها تردوني برهوش. انا شوف، انا راجل معقول. لا لا. لا لا لا، بالعكس، باينة فيك معقول. ربي يطول عمرك. شوف شوف، غادي ندير هذا التصويت هذا، شوف شحال ديال الناس ضاحكين لك بحال وجهك، شوف تبارك الله شحال ديال الناس غيضحكوا لك. اللي حب هذا السيد هذا يضحك، شوف شحال من واحد غيضحك. شوف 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 شوف، راك وليتي محبوب الجماهير. شوف تبارك الله، 1700، 3500، 3600. يمكن لي تنصور. وشوف شحال ديال الناس حبوك. شوف شوف، 5000، 5300. الله والله يرحم لكم الوالدين اللي ما صليو كاع على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل. صلوا على هذا النبي الهاشمي المطالب، صلوا على هذا النبي الهاشمي المطالب، أحمد زكي النسبي، أحمد زكي النسب، من وصفه في الكتب، صلوا عليه. اللهم صل عليك يا رسول الله. كنتمناو من سيدي ربي، اللهم صل عليك يا رسول الله. كنتمناو من سيدي ربي، لحقاش ديما فاش كنسجد كنقول اللهم اني سجدت لك، فهمتي؟ تنسالي ونقول اللهم ارزقنا الزوجة الصالحة، الا كانت ان شاء الله مكتبه لنا تعاوننا وتهز بينا، لحقاش يقول لك وراء كل رجل عظيم امراة. واخا شوف. حبيبي. انت عجباتك؟ تبارك الله ما شاء الله عجبتني، علاش لا؟ المعقول ما فيه حشوميه. الو. الو كنسمعك السي الفقيه. واش الو. تليفون 140 الف ريال، تليفون 140 الف ريال ما فيه حتى رب العالي يا صاحبي. السي الفقيه. قول لي. السي الفقيه. قول لي. سيدي عندنا بني ملال. اشنو سميتك الاصلية الحقيقية؟ سميتك؟ بلال. بلال، انا سميتني بلال، كنيتي بالمامون. بلال بالمامون. قول لي واش عجباتك ايمان؟ تبارك الله ما شاء الله، عندها حقها بزاف ما شاء الله، عجبات لي قلبي. عجبات قلبك؟ اه. واش اشنو عجبك فيها؟ تبارك الله. انا شوف دابا une fois بنات كيجيني بحال بنات بحال قلتي باشوش، ماشي شي واحد زعما اللي غادي يدفع كبير، لحقاش كاين واحد النوع اللي ما كيضحكش وكذا كيضحك ديك الضحكة ديال فهمتي؟ كاع اللي كيضحك ديك كنعتبرونا بلي قلبو موسخ، ولكن النوع تبارك الله راه باين فيه بلي ما شاء الله تبارك الله. الله يصلحك اختي الوالدين. انت الله يخليهم لك يا رب، ربي شوف يخليك. شوف انا نقول لك واحد الهضرة قدام. اجي نقول لك، اجي نقول لك، اجي نقول لك، اسمع، عندك شوية مع الشعر الرومانسي. ابو لا شوف فرونسي لا، ولكن غادي نقول لها شوف. لا الشعر الرومانسي بالعربية. بالعربية. افا والله اسمع شوف، ولكن دابا ما غاديش نقولوا لها هي بحال قلتي غادي نقصد الوالدة ندير الوالدة في بلاصتهم غادي نقولوا لا. انت غاقولوا، انا ما قلت لا حتى غاقولوا. افا والله لقد احببت عيونك فوق الحب حبا. افا والله لقد رايتك فقلبي ضرب ثلاث هزات في ثانية واحدة. افا والله فالله يريد. اخليني سكت السي الفقيه. السي الفقيه. ها قول لي راه المشكل السي الفقيه راه فيها، راه فيها متر 92 تبارك الله، وفيها شوفوا فيها 109 الكيلوات ما شاء الله تبارك الرحمن. بارك فراسك متر 60. هذه راه اسمع، هذه راه عب زيطين. غدير n'importe clé. بقى ديرها مع الطول في سوار طوموبيل. الناس اللي كيقولوا لا ما حكا، الناس اللي كيقولوا لا ما حكا راه كيضحك. نعطيكم la carte nationale الاخوان screen. لا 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 ما تحطش اصاحبي، نضرب فردي خاوي. حنا الناس ديال بني ملال، حنا الامازيغ ما فيناش الضحك الزايد. انا طلعت بنيه صافي لا تسيت، كنحبوا لله. شوف كنحبوا لله، اقسم لكم يمينا الا طلعت غير باش يدبر لينا الساعة ضربنا في هاد البنية تبارك الله ما شاء الله، راه تبارك الله. ضربتك؟ والله انت كنحبك السي الفقيه. كيفاش ضربتك؟ لا وكنحشم فهمتي، دابا راه بقيت كندوي بزاف راه كتشدني ديك الترعيده فهمتي، كنحشم. شوف فيا انا السبب. ويتك ويتك ويتك. والله الا شوف انت مبشور. شوف بلاتي غادي ندير واحد التصويت، وشكون اللي بغى هاد الناس يكونوا مزوجين وفوق العماريه يضحك؟ غنشوفوا تبارك الله شحال من واحد راه ضحك. شحال من واحد باغي هاد الناس يتزوجوا يضحك، يصوت ديك الابتسامة ديالها. اللي ما ضحكش bloqué. اللي ما زوينة هاد، اللي ما كليكاش عليها ديك غنبلوكي. اللي ما كليكاش عليها لا حاشا ولله. شوف لا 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 بلاتي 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 خصنا لا لا هنا ما عندناش الحق. هيا شوف انا نقرا شي صوره ان شاء الله السي الفقيه، خصني نقرا شي صوره. فضل قرا شي صوره. الصوت مسموع هو داك السي الفقيه ياك؟ مزيان مزيان. نقرا صوره الاخر. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، صدق الله العظيم. والحمد لله ان شاء الله نسمع من عندك السي الفقيه. ها؟ الحمد ان شاء الله نسمعوا من عندك الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم، جزاك الله خيرا سي فقيه. اسيدي الله يسر لكم الامور. درتي لي abonner اختي؟ انا نديرها دابا. دير لها درت abonner. درتها ليها قبل ما نطلع السي فقيه. الله الله، كفرتي، غيقول لك مع من تشاورتي. ومع مشاوت. اسمح لي، اسمح لي، وراه قلبي بغى هاد السي فقيه. السي فقيه، انا شوف، انا قبل ما غادي نمشي السي فقيه، كنتمنى ان شاء الله بربي غدا ان شاء الله بحال هاد الوقيته نلقاوك ان شاء الله بصحة زوينة باذن الله، وكل ليلة ان شاء الله نلقاوك ان شاء الله بصحة زوينة باذن الله. كنتمنى من سيدي ربي ان شاء الله الا كتب سيدي ربي وضربتي شي دوار ان شاء الله لبني ملال، جي على راسي وعينيا. ولكن بلاتي بلاتي بلاتي. امرني السي فقيه. امتى غتهضر مع والدين ايمان؟ السي الفقيه، غدا ان شاء الله في السحور، شي سحور غادي نهبط ان شاء الله نتسحر وغادي نعطي وغادي ناخذ النمرة ديالهم ان شاء الله ونعطيها الدوي مع الوالده. لا بغيتي ما كاينش grave، بغيتي دابا نيت ما كاينش grave ديال المشكل السي الفقيه. لا، انا غدا عندي vol مع 9، غنهبط مع 10 الليل نهضروا، ما غيكونش عندي الغدا. قلتها الفقيه قبل معايا، يلاه جيت قلت لي راه غدا عندي. قالتها لي، غدا عندها، غدا طايره في السماء. déjà سمعتك، déjà سمعتك سي الفقيه، الا شفتك الوقت على فين راسي غتمشي؟ فين وعينيا. غتمشي؟ غدا عندي دابلين. فين جا دابلين؟ ايرلاند، ايرلندا، ايه. اطلب الله تبط. راه شوف، راه من لم يغار عن حريمته، سي الفقيه شي مال عنده. لا، كمل لي، زيد، الله، زيد. انا عارف طريقه اخرى: من لم يغار عن حريمته خرج من سوق الرجال. هادشي بقى الطريقة باش عرفها انا السر. يقولوا ليس من عشيره الرجال، شي حاجة بحال هكا. كيشوف الوالدين يقول لي من، شوف، الوالدين يقول لي من سوق الرجال. وسلمي على الوالد ديالك بزاف اخويا. ربي ما دارش dédicace لعلي، علي بن المامون، الله يجازيك بالخير. باك سميتو علي؟ علي بن المامون اصير راه شوف، قول، شوف، كان هو كان فيه ال cancer في الرجل، الله يحفظك، كانوا يقطعوا ليه الرجل، ولكن ربي دار تيسير من عنده وبخير الحمد لله. دابا راه رجعت لي صيد العمليه، الحمد لله، حيد المرض الخايب، دابا راه بخير صحة السلام، راه والد السنة ديال الوليدات تبارك الله ما شاء الله. شوية صغير، عمره 4 سنين. ابقى خاصو عاش جوج يكمل تشكيله دركراكي، خاصو عاش ديرها والحمد لله. اسمع. استغفر الله. اسمعني، الوالد ديالك سميتو؟ علي. سي علي بن المامون، الله يعطيك صحة جديدة وهنيئا لك بالولد سي الولد سميتو؟ بلال. بلاتي نعاودو هاد dédicace، ما مشاتش مزيان ما ندير record سي الفقيه، ندير record ممكن لا، لا. Oui يا صاحبي، record يا صاحبي. صبر. Record، الله يرضى. نديرو record ان شاء الله.